السلام عليكم، مرحبا بكم متابعينا، مرحبا بكم زوارنا الكرام في قناتكم كوكوتيك. اليوم ان شاء الله غادي نقدموا لكم واحد المجموعة ديال العروض اللي خاصة بالالات ديال التصبين او الالات ديال غسيل الملابس والات غسيل الاواني في المتاجر ديال مرجان. هاد العروض هادي غادي ننطلق ان شاء الله. هاد العروض هادو ان شاء الله غادي يبداو من 23 اكتوبر الى غاية 16 نوفمبر 2025. في البداية عندنا هاد la machine à laver ديال 10 كيلو، السعة ديالها 10 كيلو، ديال شركة سيرا، semi-automatique twin، يعني كتجينا النوع العادي. هنا عندنا الجزء الكبير خاص بالغسيل، والجزء هذا الصغير هذا خاص بالعصير. بالنسبة للموديل ديالها ال XPB 10 كيلو MTC 1000، الثمن ديالها 1500 درهم. بالنسبة للناس اللي كيبغيو ياخذوا الاجهزة المنزلية بالكريدي، فيها واحد ال crédit sans intérêt ديال 250 درهم للشهر لمدة ديال 6 شهور. من بعد عندنا هاد la machine هادي ديال اريستون، السعة ديالها 7 كيلو، الدورات ديال المحرك تيوصل ل 1200 tours. بالنسبة للون ديالها silver، يعني الصباغه ديالها، بمعنى هاد ال body هذا ولا هذا الجزء الخارجي ديالها من الحديد مصبوغ. la consommation ديالها ديال الضوء A2+. بالنسبة للموديل ديال ال NS 723 GGEX، الثمن ديالها 3200 درهم، توفير تقريبا ديال 800 درهم. بالنسبة للناس اللي بغا ياخذوها crédit sans intérêt، يعني بلا فائدة، فيها واحد الطريطه ديال 267 درهم لمدة ديال عام. عندنا la machine à laver ديال سامسونج، السعة ديالها 8 كيلو، هذه خاصة الاسر اللي هي متوسطه. بالنسبة للدور ديال المحرك تيوصلوا حتى ل 1400 tours par minute. كتجي في silver، في ال gris، يعني اللون الفضي. هذا الموديل هذا هو WW 80 T 30 40 BS/MF، الثمن ديالها 4000 درهم. الصراحة بالنسبة ل 4000 درهم ممكن ناخذ كاع هذيك ديالها نيت هذا الموديل هذا، ولكن اللي كيجينا ب l'inox يعني مقاوم للصدى. كاينه كاع اللي في هذاك البويب، يعني la technologie ديال الادواش. راه كاين واحد الباب هنايا بحال هذا النوع هذا تيجينا هنايا باش كنزيدوا الحويجات بلا ما نحتاجوا نسكتوا الماكينة، خصوصا داكشي اللي صغير. Alors بالنسبة للاثمنه، راه الاثمنه كتناقش، كنقلب مزيان. الا ارتحيت مرجان راه كناخذ، هذا هو باش غناخذ. الا بغيت le crédit sans intérêt او الكريدي بلا فائدة، راه تجينا طريطه فيها 333 درهم مده ديال 12 شهر ولا عام. بغيت نقلب مزيان نقص شي شوية الثمن، راه كنقلب في les magasins، في الغالب غتلقى واحد 500 درهم تقريبا ديال سميتو ديال la différence. Donc الواحد يشوف مزيان اشنو اللي مسلكو. نجيو للصف الثاني، عندنا هاد la machine à laver ديال ارتور مارتان، الثمن ديالها 4500 درهم. بالنسبة للسعة ديالها 7 كيلو، و les tours تيوصلوا حتى ل 1200 tours، والصباغه ديالها silver يعني gris. الموديل ديالها ال AWF 7024 D 35 C، تقريبا كنوفروا واحد 500 درهم. وبالنسبة للطريطه ديالها 375 درهم لمدة 12 شهر بدون فائدة. En exclusivité ثاني عندنا واحد la machine جديدة في السوق، ديال بايكو، الشركة اللي تركيه. هذه من الحجم الكبير بزاف، 12 كيلو. صراحة العائلات الكبار ينصح ناخذوا هاد السعة هادي ديال 12 كيلو ولا 10 الفوق بعدا. Les tours تيوصلوا ل 1400 tours par minute. بالنسبة للون ديالها ولا الصباغه ديالها gris. الموديل ديالها ال B 5 WF T 61 24 00 MG، الثمن ديالها 5500 درهم. بالنسبة لل crédit sans intérêt فيها واحد الطريطه ديال 458 درهم مده 12 شهر بدون فائدة دائما. كاين هادي اللي فيها كلشي. صراحة هاد النوع هذا مزيان بزاف، خصوصا الناس اللي ما عندهمش سطاح ولا ما عندهمش les balcons باش ينشروا الحوايج. هادي راه lavante séchante، يعني كتغسل وكتعصر وكتنشف في نفس الوقت، يعني الحويجات من الماكينة للماريو. هاد la machine هادي الموديل ديالها هو WD 80 T 654 DBN/MF، الثمن ديالها 5999 درهم، قول 6000 درهم، واحد التوفير ديال 1500 درهم. الطريقة فيها 500 درهم في الشهر لمدة ديال 12 شهر sans intérêt، يعني بدون فائدة. احسن حاجة في هذا النوع هذا كتكون بعدا AddWash la technologie ديالها، يعني كتزيد الحويجات غير من هذا الباب هذا الصغير. ثاني حاجة فيها يعني ال face avant جديد او النوع الجديد ديال سامسونج. والحاجة اللي مهمة هي l'inox، يعني ال body ديالها ولا الجزء الخارجي ديالها كله من l'inox، يعني مقاوم للصدى، وهذه ما تنخافوش عليها من l'humidité ولا من الماء. وحصريا دائما في مرجان كاينه هاد la machine à laver ديال كاندي، 8 كيلو بالنسبة للسعة ديالها، الدورات ديال المحرك توصل ل 1000 tours، اللون ديالها gris الصباغه ديالها. بالنسبة للموديل ديالها هو CS 10 82 DGG/1 15. بالنسبة كيجي مع واحد ال cadeau deux lessives liquide اريال، كيجي مع هاد السائل ديال التنظيف ديال اريال، جوج ديال القراعي، تقريبا كيكون فيهم واحد 3 ل1، donc واحد 6 يطرو. الثمن ديالها 2800 درهم، واحد التوفير، وال traita ديالها sans intérêt فيها 233 درهم. ودابا غادي ندوزو les machines ولا les lave-vaisselle، الالات ديال غسيل الاواني. غادي نبداو هاد الاله جديدة يعني في السوق، حصرية عند مرجان. هاد الموديل هذا تيجينا من شركة ديال ارتور مارتان، la AFF 1360. كتجينا 6 ديال ال programmes، 6 ديال البرامج ديال التنظيف، فيها 13 ديال les couverts، صراحة متيسعه مزيانه، يعني 13 14 شي حاجة ديال العائلات الكبار والمتوسطين. ال A3+ بالنسبة la consommation مزيانه ديال الضو. اولي مهم كاع هنا كتجينا من l'inox، هذه صراحة مزيانه بزاف حيت فيها les fonctions كاملين، متيسعه، فيها l'inox، اقتصادية في الضو، والثمن ديالها 3800 درهم. وبالنسبة لل crédit sans intérêt فيها 317 درهم لمدة 12 شهر. من بعد عندنا هذه ديال هاد lave-vaisselle ديال السياره، فيها 4 ديال les programmes، فيها 12 couverts، متوسطه يعني من حيث الحجم، مزيانه قاضيه الغرض العائلات المتوسطه. ال A2+ بالنسبة la consommation، واللون ديالها ولا الصباغه ديالها silver، الثمن ديالها 2500 درهم، ال traita ديالها لمدة 12 شهر كتجينا فيها 208 درهم. من بعد عندنا هاد لاله مولاتي، صراحة LG وسامسونج شي حاجة اللي زعما لا يعلى عليها. Alors هادي ديال LG، الموديل ديالها DFC 811 FL، فيها 8 ديال les programmes، هادي زايدة بزاف. بالنسبة les couverts 13، حجم متوسط الى كبير، وبالنسبة للون ديالها الصباغه ديالها silver. هذه صراحة من الاحسن تكون inox، 4000 درهم الفوق خاص ناخذ واحد la machine يعني ولا lave-vaisselle خاصها تكون inox. En exclusivité كاين هاد الاريستون، النوع الكبير، 9 ديال les programmes، 14 couverts، متسعه بزاف العائلات الكبيره. ال A3+ بالنسبة la consommation، والمهم هو l'inox، يعني les machines à laver، les lave-vaisselle، من الاحسن دائما ناخذ l'inox، واخا كيكون غالي ولكن راه تلقى au long terme كنلقى انني رابح، حيت الاله ديالك كتكون صباره وما تلقاش فيها مشكل ديال ال bourrage. الثمن ديالها 5000 درهم، 7000 درهم ديال التوفير، هو ال traita ديال 417 درهم لمدة 12 شهر، crédit sans intérêt بدون فوائد. في الاخير عندنا هاد البايكو هادي lave-vaisselle DVN 043 21 S، شركة تركيه اللي معروفه، الثمن ديالها 2800 درهم، كنوفر واحد 400 درهم، ال traita ديالها 233 درهم لمدة 12 شهر. بالنسبة les caractéristiques، 4 les programmes، 13 couverts، مزيانه بالنسبة للمساحه ديالها، la consommation حتى هي مزيانه، ال A2+، واللون ديالها المقبول، يعني اللي كيعجب الاغلبية ديال الناس هو ال silver. هادشي اللي كاين في هاد القراءة هادي، نتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قراءة جديدة ان شاء الله.